بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين كبرات أحواتنا حاتنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله بتوفيقنا ربي سبحانه وتعالى اتن 4 مسرتات زبلا القواعد الأربعة ولله الحمد مقدمة تمقدم نيت مؤلف نوح زبلئ نيرو بتحستو كونو يحتزي كونه لكن علماء نتن نسو زقمتن مقدمات كومدماني دعاء عبي كم نجر عبي معنى زلو سلازخونه بزح تنتاني هبمو لعلي 10 حلقة زخونون ويلعلي 10 كفلتات زخون ابتي مقدم طرح نويح غزي غيرنا مالتيو لو معلتي إن شاء الله بإذن الله تعالى أبتن كندي مسرتات 4 مسرتات زبل أبتا قداميتي كنرينا مالتيو انتهي بالشرع المؤلف رحمه الله في ذكر القاعدة الأولى وكما مر أن هذه القواعد تميز بين المسلمين والكفار. إذن قواعد الأربعة الشيخ رحمة الله عليه أقمت وانزله تميزين يمميالكا أين اتي أسلامي تباهلو أسلامي نبلو ممزنيناتو انتايو بمنتا انتدا آمينيو كومو دماني زيك حاديو كافريو زبهال دماني بمنتاي مزي آمنيو نزبل نزي عبي زخوني كاب قرآن كاب سنة استدقفة مبرهي كنرئينا مالتيو انتهي بالمؤلف القاعدة الأولى يلو تقداميتي مسرت أن تعلم أن الكفار الذين قاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم مقرون بأن الله تعالى هو الخالق المدبر. انبقار فلتي خايبل اتهم نبينا محمد عليه الصلاة والسلام زقال سوم زنبورو هزبتات اتهم نرسول عليه الصلاة والسلام دتصابقوهم زنبورو كوموين النبي عليه الصلاة والسلام زقال سوم زنبورو سي ازياتهم امنت نيروميو الله سبحانه وتعالى خالق مخانو حاده كومو دماني مدبر مخانو كل كنتات عالم زكايدو من ينتدعي الكايوم ربي إلومسي يأمنوا نيروم وأن ذلك لم يدخلهم في الإسلام إذي مؤمنهم تراح دما أب إسلامنا كأتوا ما يكألن عجيب زقرميو ربي خالق السماوات والأرض مخانو انتدعى فليتكا مدماني مدبر الأمور نسيو بمبال كاسني إذا عينت زيت راح امنت أب إسلامنا آيات وكانيو إلو نزي مرتعز خون أب سورة يونس زلا آيات تقيسلنا له بزوح آيات هالو لكا كم سورة يونس دماني كنرئينا مالتيو تا مرتعز قمت أنتايت بالآية مالتيو أب سورة يونس مبال 31 آيات ركب قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون. إذا عينت زي حتى تمي قامو يا محمد تباهلهم عليه الصلاة والسلام إذا دتصابوا خازلو انت دا حتيت كايوم سني من يرزقكم من السماء والأرض بسماين بمرية رزقكم شيشايكم زفنوالكم زعد لكم زلوس من يلكاز كحتتهم بسماي ماي زنيبو بمرية تزرقوه دبتنوه فرتات نسو هيوت لبيسو بوقيلو فرخ هوبم زخئل نزكونا تاتزي زكايد سني من يلكاز كحتتهم يخا أما يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ومن يخرج الميت من الحي فسيقولون الله. إذا كل ذي مستحتة تايلهم الله يلوم آمنوا نيرهم مالتيو الله يلوم كملسوا الكائم بل كم يلوم وين ملسوا نيرهم مالتيوم. إذا نتتسقم دا انتايو نزبل نوعين حجي تتنتاني كرئينا مالتيو. المشركون الذين قاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم مقرون ومعترفون بأن الله تعالى هو الخالق المدبر. انبقارتهم النبي عليه الصلاة والسلام زقال سوم زنبورو سني
انتي يأمنوا ويرقاقوا نيرهم خالق مخانو الله سبحانه وتعالى مدبر الأمور كل كنتاتني عالم زكايدون الله سبحانه وتعالى إلهم يأمنوا نيلهم إذن كلت تذكير وانزلوا زي مؤلف زي الخالق والمدبر إذن شيئين اثنين أصول التوحيد الربوبية لتوحيد الربوبية طبعا تنمسرتين خالق يكتب له فتاري يكتب له إلا كفتر الله مالتي إذن مني فتارين دحري الكحاتيت كامسي الله إلهم يملسوا مني زكناون مني زكايدو كلتاتني عالم الكان تحاتيت كام دماني الله إلهم كملسيهم تبايلو لأن هذا مما جاء فيه أن نمنتا إذن كلت ينتقيس وانزلو الخالق المدبر سني الله مخانوس يأمنوا نيروميوم إلو نزن كلتي عند تقسن نمتا انت راتباهلو مخنياتو نص القرآن الكريم تتقيسن سلازلوا مالتيو وإثبات أن الله تعالى هو الخالق هذا أمر مجمع عليه بين الأمم إلا من شذ ومن شذ هم قليل في إنكار الله تعالى هو الخالق انبأري الله سبحانه وتعالى خالق مخانو نسفت آر مخانو سني كل هزبتات كل سبنبر دمسكر اللي إلو فتاري يلن زبل سني وحدات تزي كوينهم إذا وحدات حاد خلت تزي كوينهم بمولو انت دا حاتيت كايم سني انت يوم زبلو فتاري يلن يبلون يوم زلو تاتسقومم جن تاي مخانا حجي زيادة تنتنلنا اي مالتيو وأن الكفار الذين قاتلهم ثم النبي عليه الصلاة والسلام تقاتلوهم كحدثني كانوا مقرين بتوحيد الربوبية أي بأفعال الله توحيد الربوبية سي أمن نيرم تاي مالتي الربوبية أفعال الله خالق السماوات والأرض من يتيل كايم كاب هيوت زي بول هيوت زفتر من يتيل كايم الله يقولوا مالتهم كنتاتني عالم من يزكايد مفلات ازي توحيد الربوبية يبهال أفعال الله بتكباراتنا يربسني يأمنوا نيرم ومع إقرارهم بأفعال الله لم يدخلهم في الإسلام ربي خالق الكا بخلتنا يربي فتار مخانو مؤمن سني أب إسلامنا أيت وكانيو بل ليس هناك أحد أشرك في الربوبية أبز ربوبية نيربس كلتئم ربي سلستئم ربي زبهال كم زبلوين يلن انتهى اللوين وحدات يوم مالت يوم إلا شواذ ولذلك فكل الأمم تقر بتوحيد الربوبية توحيد الربوبية سني كل يأمني مالتي وتوحيد الربوبية خلنا بالكلام تاي مالتي وهو الإقرار بأن الله هو الخالق الرازق ربسي خالق رازق محيي مميت مدبر إذا كل زي عبارات هذه ويدماني بمختصر العبارة توحيد الربوبية هو إفراد الله تعالى بأفعاله الله سبحانه وتعالى بتكباراته كل نسو جباراي مخانو مؤمن إذن باريا بسلمنا أي توكاني مالتي أسلاما إخاسي أي بلكاني بزين ترح عند حردا آمين كا مخنياتو كل فطورات بلتما النبي عليه الصلاة والسلام زك على سوم زبرو كمزع عينة زي امنت نيرومي ولذلك ربنا عز وجل أبسورة لقمان مبل عسران حمشتن آيان تايلو ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولون الله من سمايات مريت فتيرو اللي كانت راحت كابسي الله يقبل خامله زي بسورة لقمان أبسورة المؤمنون مبل 8 شدشتن آيات ماني قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم سيقولون الله سمايات شوعات يؤمني فتاريو التيزا عابي فطور زجزف فطور عرش دما مني فتير والكانت راحتت كامسني سيقولون الله لهمكم مسكريهم إلو رب سبحانه وتعالى زي الرسول عليه الصلاة والسلام نقولهم بل كم عينة زي إقرار زنبورهم يمالتي بل زيت راح زي كونه سورة المؤمنون ابت أواخر زلون تدارينايو كل انتايو إقرار بتوحيد الربوبية يقبروا نيروم رب خالق سماوات والأرض مخانوس يأمنوا نيروم اتا تبع زي نبرت اتا سقم زي نبرت انتا عن ترائلنا اب توحيد الألوهية اتا مشكرهم نيرا مالتيو ويتوحيد بأفعال الخلق اب تكباراتهم لكن اقلن عبادة يحوسوا مالتيهم نزياتهم شفعاء قانون ايلهم اب عباده ياتوا مالتي ازي ادمان كاب اسلمنا اوجاتهم مالتي والا خالق السماوات والارض الله سبحانه وتعالى مخانو يامنون يرم مالتي ولذلك اواخر سوره المؤمنون انت دارينا
قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون مريت أبقى زلون نايمن من خلق الكاسك حتتهم سيقولون لله ناي ربي يخبل خيام قل أفلا تذكرون تدعى ربي نبينو مقانو نخلق زلون تدعى أفليتكم سني نبينو خزي تملخو نبحتو خيل كاسك نقرم يخا قل أفلا تذكرون قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم سيقولون لله قل أفلا تتقون قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون سيقولون لله قل فأنا تسحرون زي كل زي نافلتكم كلهم كل نجرات ربي دوننا ندابلكم سني نمنتاي دا بعبادة نخالي تحوس لكم انتاي رخيبكم زلوس كبولم يخا وكذلك بسورة يونس انت دارينا قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون لله زي كل زي ربي يلوم كأمنيهم زي بسورة يونس زلوم عليه إذن فليس التوحيد هو الإقرار بتوحيد الربوبية أنباري بتوحيد الربوبية بأفعال الله ربي كل نجار خالق ربي فتسم الكام إيمان سني إذي أب إيمان وأب توحيد يتوكانيو كم زبزحات الله حجي مالت أبتي عمق زبالنا كتاب والسنان بو زي كودون ترأخوينهم إذي راح أخولي أب إسلامنا يبقى عمي زبلو بأرين نهلكا إذا كل زي مرتعتات إذي إذا عينت زي مؤمن بأفعال الله بتوحيد الربوبيات راح مؤمن سني أب أمنتها يتوكاني ودماني أسلامي أي بلكاني مالتي إذن الإقرار بأن الله هو الخالق الرازق المحيي المميت إذا عينت زي نسيت توعد نسيت زي طلب اندابلكا ندق سبات همهيركا ويدماني واحد في ذاته لا قسيم له ربي خم إلهم قلتوا مالتهم ربي حادئيو ويدمان واحد في صفاته لا شبيه له واحد في أفعاله لا شريك له زين كلها نزيئة أمنتا عند ملسا أنت لك أب توحيد الربوبية عند ملسا مالتي جينا أب توحيد الألوهية أي توهانا لوا مالتين تقند زد اللي دماني أب توحيد الألوهية مؤتهوي مالتي انبر ندك سبات بأري خالق الله سبحانه وتعالى موحي مميت إذا راح ندابل كانت لا تمرم كوينكا أب ألوهية عبادة ما بمولو نعوت راح يزقبا الكانت رأيت مهرم تراخنكا إذا عبي قدلت عبي جيجاي مالتي مخناتو ثم النبي عليه الصلاة والسلام زك على سوم زنبورو هزبتات من يوم تدعيلك كان بعل أبو لهب ديوم كالوت ديوم زياتهم يقرون بأفعال الله سبحانه وتعالى خالق السماوات والأرض مخانوسي يأمنون يرم لكن تخون هزي أبسلمنا يأتومن بل سيصلى نارا ذات لهب زبهال دولو أبو لهب بتوحيد الربوبية خالق السماوات والأرض الله سبحانه وتعالى مهقانو يأمن نيرو انت إذا تتسقمون تدع تباهلو أب توحيد العبادة عبادة خبرون كله وجن كالي يحوسون نيرهم إذا شفيعة خوننا إذا كمز خوننا اندابولو نخالوت يملكو سلازنبرو من دون الله إذيو أب شركي زودقم مالتيو ولذلك إذي إمباريتي حقيقة كفل زلو قداي انت دا تباهيلو توحيد الربوبية راح ممهر ندق سبات اب اسلمنا يأتومي مالت جيجايو هو توحيد الربوبية يستلزم بتوحيد الألوهية توحيد الربوبية انت دا آمينو حادثب إذن جزارسو يقددو بتوحيد الألوهية نخ آمن مالتي لكن اب توحيد الربوبية راح انت دا تطويلو أسلامايو مؤمن يخنبلو أين خلنا مخنياتهم بتوحيد الألوهية بأفعالهم إشراك سلز قبر زلو مالتهم ولذلك توم النبي عليه الصلاة والسلام زك على سوم زنبركو توم دملخوهم زلو طاعوتات يكونوا توم دجزوهم زلو إزياتهم يتقمود يوم يقودون يوم ترى الكلام أي تقمون يقودون يوم مبلخا انت لا تملخوهم علىكم ترى الكلام شفعاء عند الله كخوننا أم يبلونيرهم ولذلك ربنا عز وجل بسورة يونس مبال 10 آيان تايلو ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله يعبدوهم نيرهم يجزؤهم نيرهم لكن تأم ما لا يضرهم ولا ينفعهم مخانو يأمنوا نيرهم انت إذا تملكوا ما لكم ترى الكلام جن إذا شفعاء وحسنت كونهم ناب ربنا خبط سحنا سلزبولو إذا كاب سلمنا أوتيهم مالتي إذن هم معترفون بهذا إنهم لا ينفعون ولا يضرون
تقمتن قدأتن كم زي كونو سني يأمنوا نيرهم مالتهم وإنما اتخذوهم شفعاء يعني وسطاء عند الله شفعاء نخوننا إلهم يمزو كل زحرد دحارد لهم مبزع زقبر مبزع زأتو زنبورو رزقتن نساتهم كل نجارات بإيدهم سلزلوا إلى ما يكونوا نتم معبودات تجزؤهم زنبورو لا خالق السماوات والأرض ربي زياتهم لكن شفعاء خوننا امزول نيرهم مالتهم حجون كم يزركب زلوا مالتي حادث ابن زي رب انت رأى مبزعاتي ومو دماني لا إله إلا الله اندابله خلو أبكالي كيدو انت رأى زخونا نجر فتسمون من تايز أتفتسمان لقاء أبزبهالو اللو زيوم كو أي تغمون ما يقولون كل نجارات ربي يزفو تسمون انت رأيلو لك كم تمك قدامو تزبولوها كم أتخيد الله تازربا مالتيو بقاري شفاعة زي اللو مالتها يكونن شفاعة فيها حق وفيها باطل حق نزلوه قالو كم دماني باطل هالو مالتيو بل تصحيحة تقنعتي أب شريعة أب كتاب والسنة متزولو كلتا شرط زمالئيو شفاعة تقنع زبهال مالتيو كلتا قد مخونات كمال قالو ازيت شفاعة أب شرعي أب قرآن أب سنة تتقيسو زولو زبهال مالتيو انتين كلتا شرط انتين شفاعة إن شاء الله بتا القاعدة الثانية بتا خلقيتي مسرت تنقواعد الأربعة بتقدميتي نازلنا بتخليتي أبو نكتاتل لينا انتهي تشفاعة تقنع زقوني أبو كجلت لنا بتفسير مالتيو جن توحيد الربوبية طرح مؤمن نحادثب أب إسلامنا همزيتو كنفلت علنا بل بواننتنا رب سبحانه وتعالى بتوحيد الربوبية زخا حدا وحدات زي كونهم كله يعترف مالته ولا تم شيوعية ولا تم قال ربي يلن فتار يلن زبلو زنبورو إذا أتم وحدات تزي كونهم ولا ونكم دابولوين بوشت لبهم دماني خالق السماوات والأرض الله مخانوين يفولت يوم مالتهم ولذلك كابتم زعابي وكحدث زقبر بتوحيد الربوبية من يلكان حتيتك معروف فلوت زخوني كابوسن زحالفه منيو فرعوني مالتو انتي كساب زبل بصيحو كم ربنا سبحانه وتعالى بسورة النازعات مبل 24 آية زلو أنا ربكم الأعلى يلو أنا ربكم يعني زلعلكو ربي إلون تزاربو مالتيو لكن انتدع حقيقة الأمر أبلبو انتدع مصيخا بزعبا مسترات كل زفلت بجكا رب سبحانه وتعالى كالي يلن انتهي لنا ربنا عز وجل وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا زي بسورة النمل مبل 114 لا مالتي إذن منكرين يلون ولا كوتهم يلن زبلو خمان بوشت قلوبهم ريخا فرعون يلن أنا ربكم الأعلى زبل زنبره ربنا عز وجل كشفوه انتايلو وجحدوا بها هو بقالاتهم يلن يبلو له واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا لكن بلبهم أمينهم يوم يلن دبلو دلو دماني إنه بحقي كرعات ويدمان عمز زقبرو زلو ينبر بلبهم أمينهم مخانو رب سبحانه وتعالى قليت لنا مالتي إذن كابزي أبزا قداميتي مسرت تردأنا مالتي إن شاء الله وانتن تاني وبزيادة كنقل صينا برب سبحانه وتعالى خالق السماوات والأرض نسيئل كامئمان أب توحيد ويدمان أب سلمنا أيتو وكانيو نزي قدايزي إن شاء الله أبتخل أي تحستو بزيادة كنتن تنوئنا وأسأل الله عز وجل التوفيق والسداد وصلى الله وسلم على نبينا محمد